جايب الليمون ده بكام؟ ب100. ب100؟ اه. وبعت منه ولا ما بعتش؟ بعت منه ب100 وتم معايا دور. يعني هو جايب الليمون كله انت جايب الليمون كله ب100 وبعت بكام؟ ب100. واتبقى كام كيس؟ حوالي 7. والواحد بكام؟ الاتنين ب25. الاتنين ب25؟ اه. انت سعان؟ انا متلج. انا متلج. انا متلج. امسك. انت هتخليك هنا شويه؟ لا. امال؟ هنبيعهم ونمشي على طول. هتبيعهم وتمشي على طول؟ اه. هتبيعهم فين؟ هنا. هنا؟ اه. طب انت مين اللي موقفك هنا؟ مين اللي اختار لك؟ مفيش حد. مين اللي اختار لك المكان ده يعني؟ طب انا بنيجي هنا على طول. ما وقفتش في مكان تاني ليه؟ انا اصلا بنيجي هنا. طيب بقول لك ايه، 5 دقايق او 10 دقايق وهاجي هنا هجيب لك حاجه بس تلبسها. لا، ما نخلص عشان نروح على ما انت نكمل تخلص، النهار. على ما انت تخلص. هنبيعهم على طول. طيب على ما انت تخلص. انا مش عايز ليمون، خد تعالى، انا مش عايز ليمون. لا ما هو انا اديتك، انا اديتك مش انا اديتك حاجه؟ لا، خدوا. لا ما هو انا مش عايز ليمون، انا بديلك عشان مش عايز ليمون اصلا، انا مش عايز ليمون والله. خد تعالى اقول لك، خد اقول لك.